unboxing. مش الناس بتوع ايجيبت بيقولوا كده؟ بس انا عشان من مصر عادي هقول لكم تعالوا معايا نفتح الحاجات دي واوريكم انا جايبه ايه. نبتدي بانهي؟ هنبتدي بالصغنن الحلو ده. بصوا الكرتونه قد ايه صغيره قوي بس مليانه حاجات. بس انا ببقى متحمسه وفي نفس الوقت ببقى قلقانه ليه بقى؟ قلقانه لحسن حاجه تكون جايه غلط، قلقانه لحسن حاجه تكون جايه ناقصه، قلقانه لحسن حاجه تكون جايه مكسوره او مكبوبه. فهنفتح دلوقتي واطمن معاكم باذن الله ونتبسط كلنا ان شاء الله، عشان انا عارفه ان انتوا بتتبسطوا بالفيديوهات دي قوي. طب استنوا اكمل فتحه وارجع لكم. فتحتها ومتفائله خير. حاطين على الوش كيس عاملينه هوا كده علشان يحمي الحاجه، فدي حاجه كويسه جدا يعني طمنتني. تعالوا بقى نطلع حاجه حاجه. بسم الله. هي كلها تقريبا يعني سكين كير تقريبا، حاجات ليا ولبنتي وكلها حاجات خلصانه من عندنا. فقلنا بقى ايه، في خصومات كده وتخفيضات علشان شهر 11 فنطلب مره واحده. ده صن بلوك بتاع كولاجرا، وده كونسيلر بتاع كليو، وده ايه مش فاكره تصدقوا. هو ده تقريبا كريم مرطب طبي ليا. دلوقتي اتاكد واشوف هل هو ده اللي انا طالباه ولا لا. دي اللزقه بتاعه الحبوب، ده الشيفنج بتاعه فلامينجو، ده اللي هو الكريم بتاع الشعر، ده مش لينا ده البابان. هنا في حاجتين بس التغليف حلو قوي، مبسوطه ان التغليف حلو ومفيش حاجه مكبوبه ولا حاجه ناقصه تقريبا يعني الحمد لله. بصوا بقى دي ديودرانت بتاعت الو ايفا ب 30 جنيه. كل الديودرانت بتاعتنا كلها خلصت خلاص، فعبال لما نجيب الديودرانت بتاعتنا اللي احنا متعودين عليها كل واحد فينا ليه نوع، فقلت اجيب دي وهنجربها كده كلنا مع بعضينا. كلنا مع بعضينا ازاي؟ مكان بعض يعني؟ لا اكيد مش مكان بعض، لان هي اصلا باودر فاحنا هناخد منها كده شويه بشويه. فهنجربها يمكن تطلع حلوه ونعتمد عليها. بس صدقوا الحته حلوه. ده المرطب بتاع شان، ده الجل عشان البشره الدهنيه، ده لبنتي. كده الكرتونه الاولانيه دي خلصت. فاضل بقى دي. شايفين دي كبيره قد ايه؟ بس ما تتفاجئوش فيها ايه، لان اللي فيها حاجه هبله وعاديه قوي. فيها دي مش قلت لكم ما تتفاجئوش؟ انا قلت بقى يعني البيت لازم ينوبوا من الحب جانب. ما انا قلت بقى مش كل الاوردر هيكون حاجات شخصيه لينا. فالحاجات بقى التانية اللي انا جبتها دي فيها حاجات لسه هجربها لاول مره، فاكيد لما اجربها اكيد هطلع واقول لكم رايي فيها.